الإخوان الأخوات، صباحكم سعيد. ما شاء الله، اللهم بارك. الجيل اللي تزاد مؤخرا، سبحان الله، كل ما هو صغير جميل. الله الله، عندهم الجمال ديالهم خاص، سبحان الله. تبارك الله تبارك الله. مسكين كيتقاص ملي كتحك ليه يبدا يتجبد. الاخوان كيف كتشوفوا العجل تقريبا خدا واحد 70% او 80% ديال اللون ديال الام ديالو، علما انا لقحته بالبلجيكي، يعني الصنف البلجيكي، ولكن تقريبا يعني خرج الام ديالو سبحان الله. رغم انه المواصفات ديال العجل البلجيكي كتبان بعد شهر، يعني حتى كيرضع شوية اكثر واكثر عاد ممكن يبان، ولكن سبحان الله خدا اللون ديال الام ديالو اكثر واكثر. هذا هو علاش دائما يعني بغيتي واحد الصنف ديال الاصناف ديال العجول، يعني خص ضروري يكونوا البقرة والعجل الملقح يعني يكون واحد من نفس الفصيله، فانا كتعطي 100%. وملي كتكون البقرة مثلا الهولشتاين مثلا العجل البلجيكي كتعطي تقريبا واحد 50% ديال البلجيكي فقط. على اي عجل تبارك الله زين ما شاء الله، اللهم بارك. احنا كنحكوا لك بجوج. سبحان الله كيتسحلاو لهاد الحكان وهاد الطبطبه. ما شاء الله. اش بغيتي انتي؟ جميل جميل. هو العجيل. يعني حتى الرأس كيف كتشوفوا يعني كاين اللون ديال الأم ديالو سبحان الله.